السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد في قناه جيري سامورد. اليوم غادي تكون فيديو سبيسيال انبوكسين ارتيكل ميزون. دونك دي زارتيكل اللي كنت خديتهم للدار، كاينين اللي خديتهم اون بروموسيون وكاينين دي زارتيكل اللي كومونديتهم سور انترنت. دونك بلا ما نطول عليكم اجي نبداو الفيديو. الارتيكل الاول اللي خديت هو واحد لونسومبل ديال لي زارتيكل فيسيل، هو فيه واحد المجموعه ديال لي كاسرول والمقالي. خديتهم من سيت ديال فونت بريفي ديال لا مارك كويزينوكس. غادي نوريكم لي بياس وحده بوحده. فوالا هو الارتيكل. دونك كما قلت لكم فيه بليزيور سيت. هذا السيت الاول ديال فيه جوج مقيلات، عندهم لو ريفيتمون انتي اديزيف، وحده ديال 20 سنتيمتر. هما ما فيهمش هاد اليدين هادو، لان عندهم اليدين لي مونش اموفيبل اللي كيلصقوا. دونك خديت اون بلوس اليدين اموفيبل باش يكونوا ساهلين في لي رونجمون، على حساب لان عندي بلاكارات صغار مع اليدين اللي كانوا لاصقين فيهم جاريفي با لي رونجي. داكشي انا علاش خديت هادو اللي باليدين ديتاشابل باش يكونوا ساهلين في الخزين. دونك هذه هي الاولى. الثانيه هي هذه. الريفيتمون هما دو تيفلون بحال لا مارك تيفال، وهما سي دو لينوكس هنايا، ولداخل الريفيتمون انتي اديزيف. دوزيام سيت ديال لي كاسرول هو هذا. ها هو اليدين اللي قلت لكم ديتاشابل اموفيبل هما هادو بحال هكا باش كتلصق. دابا نوريكم بعد كيفاش كيتركبوا. خديت جوج، وحدين المقالي وحدين لي كاسرول. دونك لي كاسرول هما هادو، كيجيو فيهم 4 كاسرول، وحده صغيره باش تخدموا في الصباح. هادو باغ كونطخ فوالا ما فيهمش لو ريفيتمون انتي اديزيف، هادو غير ديال لينوكس. هادي الديامتر ديالها 14 سنتيمتر، وحده هي ديامتر 16 سنتيمتر، هادي ديامتر 16. انا ما غنجبدهمش بيان سور كلهم، في غير نسوق على حساب اللي نحتاجهم. ووحده 18 سنتيمتر. كيما شفتوا زعما فرانشمون لومبالاج لي نيكل. لا مارك كويزينوكس ماركه معروفه هنا في فرنسا، و سي مارك اللي زعما سوليد وفيابل. وهذه الكبيره كنت بغيت واحد لا كاسرول اللي كبيره شويه باش نقدر ندير فيها دي كونطونمون كيما كيفاش نصايب الكراميل لي صوص، ولا كنبغي نقرمج دي فوا داك كراميزي اللوز ولا الكركاع لي غاتو والصفوف. دونك داكشي علاش انا خديت هذه 20 سنتيمتر. دونك كيفاش كيتركبوا؟ هذه هي اليد اللي كتكون هنا، كتجي كيتخشى هاد اللعيبه هنايا. هنا كاين هاد اللعيبه كنجروها هنايا باش نديكاليو، كدير بحال هكا وفوالا. ها هي هوب كتبلوكا من هنايا وهنايا، وها هي كي كنبغيو نغسلوهم ولا نجمعوهم كنحيدو اليد وكنجمعو بلاصتها. دونك التروازيام ارتيكل اللي خديت هو هاد العصاره هذه، هو هاد البريس اغروم. Regardez, il est pas magnifique. انا دابا بور لا بتيت هيستوار، فاش كنت خدامه في مارسيل كنت الصباح قبل ما نمشي للخدمه كندوز لواحد لا بولونجيري وكناخذ فيها اون فورمي بتي ديج. كناخذ لي بان شوكولا مع ان شو دورانج يعني كافي بيان سور. وديك لا بولونجيري كان عندهم واحد البريس اغروم بحال هذا. دابا حتى كنشوفها فاش كناخذ لو جو كتحط الليمونه وكتوضعها هكا بيديها ولا سي ديريكت كيوجد. شفتها قلت واو خاصني ناخذ بحال هذه. المهم قلبت في كارفور، قلبت في الكترو ديبو، ما لقيتش هذاك الشيء اللي عجبني. واحد النهار دخلت للسيت ديال فونت بريفي، وانا لقى فونت بريفي ديال هاد لا مارك سوغو في هاد الشكل هذا اللي بغيت، في هاد اللون هذا اللي بغيت انايا. دونك دوكو خديته بغمض العين. دونك جو سوي تري كونطونط بور فو دير، فرحانه انني خديتو. دابا كنحلو معاكم لان باقي ما حليتوش، بغيت نحلو في الانبوكسينغ بيان سور لو مود دومبلوا.
داير فرانشمون سي لا بومب فريمون. لي ديتاي اللي فيه هاد اللعيبات هادو كيلصقوا باش ما يبقاش يتحرك باش كنكون نعصرو. نشوف كيفاش الغسيل ديالو ساهل. عندك هاد الباك هذا كيتقيد كتغسليه وكترجعيه لبلاصتو. فرانشمون سي ترو بيان. دونك جي هاد دو لو تيستي باش نصايب العصير في هاد الصيف هذا. دونك فوالا هذا فريمون واحد لارتيكل اللي كنت فريمون باغا وفاش لقيتو دونك شي تري كونطونط. هاد لارتيكل اللي هو ارتيكل كويزين. لقيت هاد لا غروند بلونش هادي خديتها من ايكيا. هاد لا بلونش هادي انا ما عنديش ان بلان دو طرافاي، عندي واحد الطوب الشبه. الا كنتو شفتو لا فيديو ديالي سبيسيال العيد كنت جيت اون تران دو فير داك لي سيغار ديال لي فري دو مير. الطابله عندي شويه حاضره دونك خديت هاد البلون دو طرافاي. هي اون بلونش ا ديكوبي على باز باش نقطعو عليها قزبر من النص مي حيت هي كبيره سا سير كوم بلون دو طرافاي. نقدروا نديرو فوق منها الحلوه، نقدروا نقطعو من فوق منها. دونك دوكو عجباتني دونك خديتها. جو بونس سا فا بوكو ميدي ونقدر نهزها يعني حيت عندي طابله مونجي عاليه نهزها ناخذها فوق طابله مونجي اي جو في ديك الساعه جو ديكوب و جو في لي بلا ديالي فوق منها. دونك فوالا انا هادشي نقول لكم فرانشمون هي سوليد. لو بري ديالها 29 اورو هاك شي 300 درهم. جو بونس كاينه حتى في المغرب. ما عرفتش انا لي بري ديال ايكيا اللي في المغرب مي سا دوا ايتر جيماجين غيكونوا لي ميم بري. دونك فوالا انا هاد لا بلونش جو لا كونساي اون توكا. انا خديت واحد لارتيكل عاوتاني اللي كنت كنشوفو توجور كندوز من حداه كنقول هذا خصني ناخذو. هاد لارتيكل دزت مشيت ليه لقيتو اون بروموسيون وانا نهزو ديريكتومون. هاد لارتيكل هو هذا سي ان ديكرواسور باش كنصلحوا الحوايج بالفابور. كتشوفوا كاع الناس اللي كيكون لهم لي ماغازان ديال لي روب ولا جلالب ولا داكشي كيكون لهم بحال هذا في لي ماغازان بوغ باسي فاسيلمون. وانا كنت باغا واحد في الدار. هو على باس كان كيدير 89 اورو وخديته كانوا دايرين بروموسيون ب 40 اورو. فريمون موتي بري بلوس كو لا موتي ميم. دوكو فوالا انا جبدو لكم تشوفوا كي داير حيت باقي ما حليتوش. ها هو هذا النظام ديالو كيجي بحال هكا. هاد اليد ديالي عنده اللي كتخرج منها لا فابور كيتعمر بالماء. اش كديروا داير بحال الاسبيراتور اللي هو كيعمر بالماء. كيجيو معاه هاد لي زاكسيسوار هذا اللي كيتعلق فيه باش كنعلقوا الكسوه لي شوميز ولا الجلالب ولا سراول نيت بهذا المقابض هذا باش كنصلحوا الحويجات. وفيه هاد العيبه هاد الشيتا بو بروسي او ميم طون لي زارتيكل اللي يكونوا محتاجين بروساج. ها هما اللي كيركبوا على هاد العيبه هادي هكا. فوالا دونك باقي ما جربتوش الصراحه مي يعني شفت دي بون روتور على هاد الارتيكل هذا. مصلوح سي بيان مي كياخذ الوقت. هذا يعني نورمالمون سي رابيد وكيصلح الحوايج مزيان. دونك انا غادي نجربو وان شاء الله في فيديو اخرى نكون ارتيكل اللي يكون استعملت فيه هذا باش صلحته غادي نوري لكم ونقول لكم فريمون كومون سا مارش. ولا بغيتو شي نهار اون ريفيو سبيسيال ديال هذا لو ديفرواسور هذا نقدر نديرها ما كان حتى مشكل. خديت هاد الارتيكل هذا ديال نشير. هاد الارتيكل هذا خديتو جوج مرات. دونك المره الاولى اللي خديتو بلو بري نورمال ديالو خديتو كان 15 اورو بقى عندي في الدار وتهرس. والمره الثانيه فاش رجعت ليدل لقيتو دايرين بروموسيون ريغاردي 5 اورو. دونك جي با ايزيتي. هاد الارتيكل فرانشمون اي تري بيان حيت فاش كيتحل كيجي بحال هكا وكيجي عنده هاد اليدين هادو كنشرو فيهم لي سانتر. نقدروا ندير فيه جوسكا 33 سانتر. الافونتاج هو انه فاش كنشرو فيه الحوايج هكا معلقين في السانتر ديالهم لي شوميز ولا لي روب هكا ليجير كينشفوا واقفين بحال مصلوحين. خديت عاوتاني واحد لارتيكل سبيسيال كوزين. هو هاد لا ماشين اسبريسو هادي سي اون ماشين اللي كتخدم بلا بريسيون. علاش خديتها حيت كانت عندي او تو ديبي لا ماشين نيسبريسو اللي كتخدم بلا كابسول سوف كو لا ماشين نيسبريسو كنديرو بها غير الكافي. من بعد ما اوفر لا ماشين دوشي غوستو ديال نيسكافي
لافونتاج ديال لا ماشين دوشي غوستو هو ان نقدروا نديروا فيها دي شوكولا شو، نقدروا نديروا فيها دي تي. دونك سيتي بيان لان البنات عندي كيبغيو ياخذوا دي شوكولا شو. نقدروا ميم نسخنوا فيها الحليب، سيتي اون بون شوز. سوف كو لو كافي ديالها انا بعدا بيرسونيلمون ما عجبنيش نهائيا. الواحد كيكون مولف الكافي نيسبريسو ومن بعد كيدوز الكافي اخر، سي اون زعما كاتاستروف، ما نقدرش نولف لو كافي ديالها. دوكو قلت انا اش غندير بويسكو جو توجور فير لي شوكولا شو البنات الحليب وهذه. خديت هاد لا ماشين هادي ابريسيون في هاد اللعيبه هادي باش نسخنوا الحليب بحال لي ماشين اللي كيكونوا في لي كافي تو سا. دونك غادي نوريها لكم كيفاش دايره. صراحه مزيونه وصغيره، انا كنسحب ليها غادي تكون كبيره تاخذ البلاصه عا سا باس. دونك ها هي هاد اللعبه باش نسخنوا الحليب ونفيدوا الحليب. عندها هاد لي زاكسيسوار ديالها هنايا. اون فوا هادي باش كندير فيها القهوه. القهوه كتكون مطحونه، القهوه ديال لي ساشي كنحطو هنايا، كتخشى هنايا بونسون لا ايسي. فوالا كتبلوكا هذه هنايا. ومن بعد كاينه هذه باش المعلقه باش نهزو القهوه اي بور لا تاس. دونك فرانشمون يعني الا غيان اونفي ماشين بروفيسيونيل، سي اون ماشين بروفيسيونيل. انا كنت خديتها من ليدل. دونك دوكو فوالا غادي نجربها وجيسبر هاد المره نقدر نصايب الكافي كريم والقهوه اللي بغيت انا. سيتون فوالا يعني فريمون اون تيرم دو كافي نوار y a pas mieux que un espresso الصراحه pour le café rapide. مي فوالا هاد الناس اللي جربوا لي ماشين بحال هادي كلهم كيقولوا ان الكافي زوين. دونك دوكو فوالا خديت هاد لا سوليوشن. دو ديرني ارتيكل خديت واحد لي زارتيكل سبيسيال جاردان. خديت هاد التويو هذا اللي كيتكمش. هو هاد التويو هذا الطوله ديالو 15 متر وفاش كيتجمع كيولي 5 في 35. انا كان عندي التيو كلاسيك هذاك ديال البلاستيك مي كيشد لي البلاص في الجردة. دونك قلت ناخذ هذا باش يكون ساهل في الجميع ديالو. دونك فوالا كومون سو بريزونط. كيكون هذا الارتيكل هذا خديتو من ليدل، كيكون توجور عنده اون غارانتي ديال 3 ans. دونك اون فيرا. ها هو هذا سكو سا دون. ها هو كيقول لك اكستنسيبل بار لا بريسيون دو. فاش كيتطلق الماء هو اللي كيجعلو كيطول. دوزيام ارتيكل اللي خديت هو ثقيل شي شويه، هو هذا بتي باربيكيو، هذا الميني باربيكيو هذا. نعرفكم عارفين الصيف والواحد كيبغي يدير لي باربيكيو والجرده، والواحد كيبغي يخرج شويه الهواء. دونك دوكو خديت هذا بان لي جاي فريمون تري جولي بوتي. فيه هنايا ما غاديش نحلو لنا يفو لو مونتي جوست جو مونطر كوم سو بريزونط. عنده هنا فين تعلق داك الحوايج باش كتقلب اللحام. هنايا هاد الكريف فين كدير الشربون. هنا لتحت بروبوزي لي زارتيكل وعنده هاد الجريرات هادو باش تقدر تحركو سي تو فو لو ديباسي تحركو من بلاصه اخرى. دونك فوالا هذا هو لي زارتيكل اللي خديت. فوالا كانت هذه هي الفيديو ديال الانبوكسينغ ديال لي زارتيكل سبيسيال ميزون. نتمنى تكون عجبتكم الفكره وما تبخلوش عليا باللايك والمشاركه ديال الفيديو وبالاشتراك. الناس اللي اول مره كيشوفوا القناه ديالي كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى لكم ان شاء الله تكونوا بصحه وسلامه، وكنقول لكم الى لقاء فيديو جديد.